السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير. انا ديجا، والنهارده جايه اقول لكم ازاي تعملوا بطاطس بكل سهوله، تبقى كريسبي وتبقى مقرمشه من بره وطريه من جوه بكل طريقه سهله وبسيطه في الحياه، من غير بقى ما ننقعها ومن غير خل ومن غير تلج ومن غير كل الحاجات اللي كانوا بيقولوا لنا عليها دي. دي بطاطس عاديه جدا، قطعتها صوابع ورميتها في الزيت وسبتها تتحمر، بس ما وصلتش لمرحله التحمير الاخيره، يعني لحد ما وصلنا لحد المرحلة دي ان هي قربت تستوي. كل اللي انا هعمله ان انا هطفي النار عليها اهو، زي ما انتوا شايفين كده انا طفيت النار عليها واستنيت بالظبط ربع ساعة ورجعت تاني حطيتها على النار. طبعا هتكوني خايفة ان هي تشرب زيت كتير، لكن الحقيقة عايزة اقولك ان هي هتشرب الزيت، بس بمجرد ما تولعي النار عليها تاني بعد مرور الربع ساعة وهي النار مطفية عليها هتطرد كل الزيت اللي هي شربته تاني، والنتيجة هتبقى معاكي مبهرة، ان هي مقرمشة من بره وطرية من جوه. ماما دايما بتعمل لنا البطاطس المحمرة بالطريقة دي من زمان، من واحنا اطفال، وبتقول لنا ان اسمها بطاطس فرنساوي او فرنش فرايز، وده الاسم المتعارف يعني بتاعها. واحلى حاجه فيها ان هي مش بتشرب زيت. هوريكم المنديل دلوقتي بصوا عامل عاملة ازاي، ازاي. والله العظيم خطيره. احنا ما بنعملهاش غير كده، اوقات بصراحه بعملها مشويه في الفرن من باب اللي هي ايه، حاجه صحيه، لكن دي صراحه لا يعني، ما فيش اي حاجه اي طرق تفوق عليها. واحنا ما مش بناكلها بالملح بصراحه، ما بحطش عليها الا ملح ولا اي حاجه، هي بتبقى كده تحفه. عارفين عاملة زي ايه؟ عاملة بالظبط زي البطاطس بتاعة ماكدونالدز، وعاملة زي البطاطس بتاعة الأكشاك اللي هي بتبقى في الشارع بتاعة بطاطس أنزلابيا. يا ربي بتبقى حلوة جدا. حطي بقى عليها من الكاتشب وكلي كده بالشوكة، احنا مش لازم نعملها في فطار أو في عشاء، احنا أوقات بنعملها كده نتسلى، وبالذات عندي الأولاد بيحبوها. والله بالشوكة كده بتتاكل حاف وبتخلص قبل مرور 5 دقايق يعني. عليها بقى كاتشب البيتي كمان اللي احنا عاملينه في البيت بكل طريقة سهلة ونظيفة وجميلة. هتشوفي الفيديو عندي على القناة لو حابة تعرفي طريقته. بصوا، غرقي بقى كاتشب زي ما انت عايزة، بقى كاتشب كتير عاملينه في البيت واقتصادي، احنا حرين بقى خالص يعني. فان شاء الله تجربوا الوصفة، ان شاء الله تعجبكم. مفيش احلى من البطاطس اساسا يعني في البيت. الاطفال اكتر حاجة بيحبوها والكبار كمان. بالمناسبة كمان ان عملنا جروب على الفيسبوك لسه جديد اسمه ستات مطابخ اليوتيوب والتيك توك، لو حابة تنضم لينا بجد هتنوريني جدا، وهحط لكم اللينك على الفيديو من بره.